لكل شيء اللي عم بفكر انه بشار الاسد سقط، بقول لك انت غلطان. خلينا نكون واقعيين اخواتي، حتى لو نحن مع الثورة ونحن الحمد لله رب العالمين امورنا بخير وعم نتقدم، النظام عمل خطة ولازم الكل يعرفها. الخطة اسمها خطة الكماشة مع ابو نادر. خطة الكماشة، قال بنسحب من حلب وبنسحب من حمص وبنسحب من حماه، بنسحب. شو يا سيدي شبك لك جحش؟ صار انسحبت من كل سوريا. كل خرا شوي اسمع، وبنسحب من حمص، بنسحب من السويدة. ولك يا سيدي يا جحش، ولك ولك يا علي، ولك تعرف سيدك كان بينسحب من كل المناطق وقال بنسحب. لك يا سيدي يا حبيب قلبي، وحد خلقك، تفهم شيء انت؟ وقال بنسحب، بتجمع كله بالبحر. بالبحر دبابات ما بفوتوا، سلاح معه. وقال بدي ينسحب للبنان، ديروا للبنان، ديروا من هون لهيك، ديروا من هون. هيك بده يطلع برا سوريا كله، نصه ربعه. بعدين بده يحوطها من برا. خطة الحوز انه كمشوا بعد ما انه قلة العدد مع انتشار المناطق بتزدهر العصافير الزاجلة. ايه بده إيه في خطة يعني، لا تفكروا سقط، لا لا. شو يا ابني عليه؟ بسقط بشار بسقط.